السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة وصفات ام محمد. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد الطويجين ديال الكفتة، غير جربوه ما غاديش تندموا. اول حاجة كنجيبو السرديل، كنقيوه مزيان وكنحيدو داك السنسور اللي في الوسط، وكنديرو في الشبكة حتى يقطرو ونطحنوه. هنايا غادي نديرو القزبر والمعدنوس كما كتشوفوا، وغادي نديرو الروز glacé، جوج معالق الروز glacé. ما نسلقوه ما والو، غادي كنغسلوه مزيان وكنديروا له. غادي نديرو هنا الثوم، وغادي نديرو الحامض المصير، كنقطعوه باللب ديالو، كنقطعوه شوية شوية وكنديروه للحوت، صراحة كيجي واعر. وغادي نمشيو للتوابل، غادي نضيفو القرقوم بلدي كما تشوفوني حاطه تما واحد الشبانيه صغيرة، واحد السلافه صغيرة. كندير داكشي اللي كنديروه هنا في الكفتة، وكنديرو حتى في داك الشبانيه صغيرة، داك السلافه صغيرة. من بعد غادي تعرفوا علاش. وغادي نديرو هنا الفلفله حلوة تحميره، وغادي نديرو القزبر اليابس كما كتشوفوا، غادي نديرو القزبر اليابس، وغادي نديرو الكمون، نديرو هنا ملعقة ديال الكمون مع الحوت كيبغي الكمون. وغادي نضيفو كذلك الملح، ما نكثروش مع درنا الحامض المصير كيكون مالح. وغادي نضيفو سكنجبير، صافي. غادي نديرو هنا الملح، ما نكثروش الملح. واللي بغى يدير السودانية يدير، اللي كياكل الحار. انا ولادي ما كياكلوش الحار، ما كنديروش الحار. صافي، وغادي نخلطوه مزيان كما كتشوفوا. غادي نخلطو كاع ديك الكفتة مع العطريه والقزبر. غادي نجيبو الطاجين، غادي نحكو واحد جوج مطيشات حتى لثلاثة. الا كانوا كبار ديروا غير ثلاثة، الا كانوا صغار ديروا عفوا الا كانوا كبار ديروا غير جوج، الا كانوا صغار ديروا ثلاثة. غادي نديروا كلشي بخطره، عاد كنديروه فوق البوطه. اللي بغى يضيف مطيشات القوطي يضيفها، اللي ما بغاش غير هكا صافي. انا الصراحة ما كنستعملهاش بزاف. صافي، غادي نجيبو غادي نستفو الخضرة ديالنا. غادي نديرو الزروديه لتحت، مع هي اللي ما كطيبش لنا بزاف. كاين اللي كيدير البصله لتحت، على البصله الا كديريها لتحت بحال كتلصق في الطاجين، هي من احسن تسبقوا الزروديه خيزو. كنكرطوه وكنغسلوه وكنقطعوه هكا دواور. صافي، حنا استفنا الزروديه ديالنا. غادي نديرو البصله ونديرو البطاطا. صافي، ملي استفنا كامل الخضيره ديالنا، ها هي التوابل اللي قلت لكم اللي كنحطوهم في داك الزلافه الصغيرة. غادي نضيفوا شوية ديال الماء وغادي نحركوه مزيان، وغادي نديرو فوق داك الخضيره ديالنا. نديرو شوية ديال القزبر المعدنوس، وغادي نستفو الكواري ديالنا فوق القديره. بغيتوهم صغار ديروهم، بغيتوهم كبار نتوما كتحكموا على الحجم ديالهم. انا درتهم متوسطين، ما كبار ما صغار. صافي وغادي نستمروا هكا حتى نكملهم كاملين. غير الحوت من احسن تجيبوه وتنقيوه وتخليوه يسقطر الماء مزيان. صافي غادي نديرو زيت الزيتون ولا الزيت العادية. وغادي نديرو الفلفله من الفوق، شوية الحامض، ونديرو مطيشه. بغيتي ديروا الزيت، اللي عنده الزيتون يديروا الزيتون. المهم نتوما تحكموا على اللي كاين، اللي بغيتو ديروا ديروه. صافي غادي نستمروا هكا. من بعد غادي نديروه فوق البوطه يطيب. هو ملي كيطيب كنهزو داك الروا ديال الدواز وكنربوه في الطاجين وكنسقيو به هذاك الحوت من الفوق. ها هو النتيجة ديالو، الصحة والراحة. الصراحة كيجي واعر.